السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مرحبا بكم كاملين متابعين قناة سمير فوت في فيديو جديد ومميز. الفيديو ديال اليوم غادي يكون واحد من أكثر الفيديوهات اللي كان عليها طلب كبير في الفترة الأخيرة، لأننا غادي نهضروا بالتفصيل على اللائحة المتوقعة ديال المنتخب المغربي اللي غادي تشارك في كأس العالم المقبلة، وغادي نحاولوا نحلوا جميع المراكز وجميع الاختيارات الممكنة ونشوفوا شكون الأقرب يكون حاضر مع المنتخب الوطني في هذا العرس العالمي الكبير. بطبيعة الحال هذا الفيديو كامل غادي يكون مبني على التوقعات الشخصية ديالنا وعلى قراءة لطريقة لعب المدرب محمد وهبي وعلى الاختيارات اللي شفناها في المعسكرات السابقة والمباريات الأخيرة، بالإضافة حتى للمعطيات اللي كاينة حاليا بخصوص مستوى اللاعبين، الجاهزية البدنية والتنافسية اللي كيعيشها كل لاعب مع النادي ديالو. وقبل ما نبداو ما تنسوش تدعمونا بالضغط على زر الاعجاب والاشتراك في القناه الا كنتوا اول مره كتفرجوا فينا، وخليوا لينا التعليقات ديالكم حيت بصراحه ارائكم دائما كتكون مهمه بزاف وكتخلينا نعرفوا شنو المواضيع اللي باغيين تشوفوها اكثر. دابا اول نقطه مهمه خاصنا نهضروا عليها وهي ان بزاف ديال الصفحات والحسابات في السوشيال ميديا ولات كتنشر لوائح وكتقول بانها رسميه او كتقول بانها اللائحه الموسعه ديال المنتخب المغربي، ولكن الحقيقه هي ان هذه الاخبار كامله مجرد اجتهادات او اشاعات، حيث لحد الان ما كاين حتى اعلان رسمي من الجامعه الملكيه المغربيه لكره القدم، ومازال محمد وهبي ما خرج حتى لائحه نهائيه او موسعه بشكل رسمي. حسب المعطيات اللي كاينه فالمدرب غادي يعتمد اولا على لائحه موسعه مكونه تقريبا من 29 حتى ل 30 لاعب، وغادي يدخل بهم في واحد المعسكر تدريبي وتحضيري في مركب محمد السادس، ومن بعد غادي يبدا يقلص الاسماء حتى يوصل للائحه النهائيه الرسميه اللي غادي تضم 26 لاعب فقط، وهي اللائحه اللي غادي تسلم للفيفا قبل الموعد النهائي المحدد. والصراحه هذه الفكره كتبان ذكيه ومنطقيه بزاف، لان المنتخب عنده بزاف ديال اللاعبين اللي كيتنافسوا على بعض المراكز، وكاينين اسماء مازال المدرب ما حسمش فيها بشكل نهائي، وبالتالي التجمع الاعدادي غادي يعطيه فرصه يشوف اللاعبين عن قرب، يشوف الجاهزيه البدنيه ديالهم ويشوف حتى الانسجام والتعامل داخل المجموعه. ومن بعد هذه المرحله المنتخب المغربي غادي يدخل مباشره في الاستعدادات الاخيره للمونديال من خلال 3 ديال المباريات وديه مهمه. أول مباراة غادي تكون ضد منتخب بوروندي وغادي تلعب في مركب محمد السادس بدون جمهور وبدون نقل تلفزيوني، والهدف منها هو أن الطاقم التقني يجرب أكبر عدد ممكن من اللاعبين بدون ضغط إعلامي أو جماهيري. أما المباراة الثانية فغادي تكون ضد منتخب مدغشقر، وهذه المباراة غادي تكون مفتوحة للجماهير وغادي تلعب في ملعب مولاي عبد الله بالرباط، وغادي تكون فرصة مهمة للجمهور المغربي باش يدعم اللاعبين قبل السفر للمونديال. بعض الناس انتقدوا اختيار منتخبات بحال بوروندي ومدغشقر وقالوا بأن المنتخب خاصو يواجه منتخبات قوية قبل كأس العالم، ولكن الواقع هو أن أغلب المنتخبات الكبيرة في العالم كتفضل قبل البطولات الكبرى تلعب مباريات أقل قوة باش تفادى الإصابات والضغط البدني الكبير، وخصوصا ملي كتكون البطولة قريبة بزاف. ورغم ذلك الجامعة الملكية المغربية لكرة القدم اختارت حتى مباراة قوية ضد منتخب النرويج، وغادي تكون هذه هي آخر مباراة ودية قبل انطلاق كأس العالم، وغادي تلعب مباشرة بعد الوصول للولايات المتحدة الأمريكية. هذه المباراة ضد النرويج غادي تكون مهمة بزاف، لأن المنتخب النرويجي عنده لاعبين كبار وعنده قوة بدنية وتنظيم تكتيكي محترم، وبالتالي غادي تكون فرصة أخيرة لمحمد وهبي باش يشوف المستوى الحقيقي ديال المنتخب قبل البداية الرسمية. ودابا بعد ما هضرنا على برنامج المنتخب والاستعدادات، خلونا ندخلوا للجزء الأهم وهو التوقعات الخاصة باللائحة النهائية. وغادي نبداو بطبيعة الحال بحراسة المرمى اللي تعتبر من أكثر المراكز اللي فيها نقاش كبير حاليا. الحارس الأول ما عندناش فيه أي شك، والكل متفق أن ياسين بونو هو الحارس الأساسي للمنتخب المغربي، خصوصا بالتجربة الكبيرة اللي عنده سواء مع المنتخب أو مع الأندية اللي لعب معها، بالإضافة للشخصية القوية ديالو داخل الملعب. لكن المشكل الحقيقي غادي يكون في الحارس الثاني والثالث، لأن المنافسة قوية بزاف بين مجموعة من الحراس اللي كيقدموا مستويات ممتازة في البطولة الوطنية وحتى خارج المغرب. عندنا مثلا منير المحمدي اللي رجع مؤخرا من الإصابة، ولكن العودة ديالو كانت قوية بزاف ودخل مباشرة رسمي مع نهضة بركان، وهذا الشيء كيأكد أن الحارس باقي محافظ على المستوى ديالو وعلى الجاهزية ديالو. وزيد عليها أن منير المحمدي عنده تجربة كبيرة في كأس العالم، وهذا العامل مهم بزاف في هذا النوع ديال البطولات، لأن أي حارس ممكن يدخل في أي لحظة خصو يكون عنده شخصية قوية وما يتأثرش بالضغط. كذلك كاين رضا التكناوتي
اللي بصراحه دار موسم ممتاز مع الجيش الملكي، وكان من ابرز اسباب النتائج الايجابيه ديال الفريق سواء في البطوله او في المنافسات الافريقيه. تكناوتي رجع للمستوى ديالو بشكل كبير وبان بثقه كبيره في عدد من المباريات، وكيبان انه جاهز نفسيا وتقنيا باش يكون حاضر في كاس العالم. اما في خط الدفاع فالاختيارات كتبان تقريبا واضحه بنسبه كبيره. في الأظهرة عندنا أشرف حكيمي اللي بطبيعة الحال ما كاين حتى نقاش على المكانة ديالو، لأنه واحد من أفضل الأظهرة في العالم حاليا وعنده تجربة كبيرة وسرعة وجودة هجومية كبيرة. في الجهة الأخرى كاين نصير مزراوي اللي حتى هو لاعب عنده قيمة كبيرة ويقدر يلعب في أكثر من مركز، وهذه المرونة التكتيكية كتخليه مهم بزاف بالنسبة لأي مدرب. كذلك كاين أنس صلاح الدين وزكريا الوحيدي اللي كيبانوا الأقرب يكونوا في القائمة، خصوصا أن الوحيدي دار موسم ممتاز في الدوري البلجيكي وحقق أرقام محترمة بزاف سواء من ناحية الأهداف أو التمريرات الحاسمة. أما في قلوب الدفاع فالمنافسة حتى هي قوية. عيسى ديوب كيعتبر من الأسماء اللي الأقرب تكون حاضرة، خصوصا بعد الثقة اللي عطاه ليه محمد وهبي. نايف أكرد حتى هو مرشح يكون حاضر رغم بعض الشكوك المرتبطة بالإصابات ديالو، ولكن الخبرة والجودة اللي عنده كيبقاو مهمين بزاف بالنسبة للمنتخب المغربي. شادي رياض كذلك بان انه داخل في المشروع ديال محمد وهبي، خصوصا بعد ما لعب رسمي في المباريات الاخيره والمدرب عطاه ثقه كبيره. وكاينين حتى اسماء بحال رضوان حلحال واسماعيل باعوف اللي ممكن يكونوا مفاجات اللائحه النهائيه. أما خط الوسط فهو بصراحة أقوى خط عند المنتخب المغربي حاليا، وعندنا وفرة كبيرة ديال الأسماء والجودة والاختيارات. بلال الخنوس كيبان لاعب أساسي في المشروع الجديد، لأنه لاعب عنده رؤية كبيرة في الملعب وعنده قدرة على صناعة اللعب والخروج بالكرة بطريقة ممتازة. عز الدين أناحي حتى هو لاعب مهم بزاف، خصوصا من ناحية التحرك بين الخطوط والاحتفاظ بالكرة تحت الضغط. إسماعيل الصيباري من اللاعبين اللي تطور المستوى ديالهم بشكل كبير مؤخرا، ولا عنده تأثير هجومي واضح سواء بالتسجيل أو صناعة الفرص. ونفس الشيء بالنسبة لنائل العناوي وسمير مرابط اللي كيعطيو توازن كبير لخط الوسط، بالإضافة لأيوب بوعدي اللي كاين كلام بزاف على إمكانية حضوره في كأس العالم. وما نساوش حتى ربيع حريمات اللي كيقدم موسم استثنائي مع الجيش الملكي وفرض راسو كواحد من أفضل لاعبي البطولة الوطنية. أما في الهجوم فالاختيارات تقريبا واضحة في بعض المراكز ومفتوحة في مراكز أخرى. عبد الصمد الزلزولي مرشح يكون حاضر في الجهة اليسرى لأنه لاعب عنده مهارات فردية كبيرة ويقدر يخلق الفارق في واحد ضد واحد. إبراهيم دياز حتى هو واحد من أهم النجوم اللي كيعول عليهم المنتخب المغربي، خصوصا من ناحية صناعة اللعب والحلول الفردية. شمس الدين طالبي وياسين جاسيم حتى هما من الأسماء المرشحة بقوة، خصوصا مع المستوى اللي كيقدموه مؤخرا. وفي مركز رأس الحربة كيبان أن أيوب الكعبي عنده أفضلية كبيرة، خصوصا بالتجربة الكبيرة اللي راكمها والأهداف المهمة اللي سجلها. سفيان رحيمي كذلك لاعب مهم بزاف لأنه يقدر يلعب في أكثر من مركز هجومي وعنده تحركات ذكية وسرعة كبيرة. أما المفاجأة المحتملة فهي يانيس بكراوي اللي كيقدم مستويات ممتازة في الدوري الأوروبي وعنده حس تهديفي عالي، وكيبان أنه داخل بقوة في حسابات محمد وهبي. وفي النهاية هذه كاملة غير توقعات شخصية مبنية على المعطيات الحالية، واللائحة الرسمية هي اللي غادي تحسم كل شيء بشكل نهائي. أكيد غادي تكون مفاجآت، وأكيد غادي يكون نقاش كبير ملي تخرج اللائحة الرسمية، لأن أي لاعب مغربي كيحلم يكون حاضر في كأس العالم، لأنها أكبر تظاهرة كروية في العالم وأهم محطة في أي مسيرة كروية. لهنا نكون وصلنا لنهاية هذا التحليل الطويل. ما تنساوش تكتبوا لنا في التعليقات شكون اللاعب اللي كتشوفوا خاصو يكون حاضر وشكون اللاعب اللي كتشوفوا ما يستحقش يدخل في اللائحة. وكان معكم أخوكم من قناة سمير فوت، شكرا بزاف على المشاهدة ونتلاقاو إن شاء الله في فيديو جديد.